اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم طيب ثرانا وثراهم واجعل الجنة مأوانا ومأواهم. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم أجر والدينا وأساتذنا من النار. اللهم لا تشف خلقنا بالنار ولا تجعلنا من حطب النار. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أمناء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من الفائزين بشهر رمضان. اللهم اجعلنا من الفائزين بتلاوة القرآن. اللهم اجعلنا من الفائزين بصلاة التراويح. اللهم اجعلنا ممن كتبت لهم عفوك ورضاك والعتق من النيران. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واعف عنا سيئاتنا واجعلنا من أهل جنتك يا الله. اللهم إن لم تغفر لنا في هذا اليوم، إن لم تغفر لنا في هذا الشهر العظيم، متى ستغفر لنا يا الله؟ اللهم إن عصيناك وإن عصيناك نحن نحبك يا الله ونرجو رحمتك يا الله ونخاف عقابك يا الله. لا تجعلنا من المحرومين، لا تجعلنا من الخاسرين، لا تجعلنا من الظالمين. اللهم اجعلنا من أهل جنتك واعتق رقبتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومن له حق علينا من الدين والمظالم والنار. إن لم تعتقنا في هذه الأيام، إن لم تعتقنا في هذا الشهر، متى تعتقنا يا الله؟ إن لم تغفر لنا في هذا اللوان، متى تغفر لنا يا الله؟ إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، لنكونن من الظالمين، لنكونن من أهل النار يا الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أعز أهل السنة والجماعة، أذل أهل البدعة والضلالة، أعز علماءنا وسادتنا وقادتنا وولاة أمورنا. اللهم آمنا في أوطاننا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الظالمين، على القوم السياسيين، على القوم الفاسقين. اللهم أعل درجات ساداتنا وعلمائنا وأمرائنا الموتى. طول اللهم طول أعمار شيوخنا مع الصحة والعافية. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، فرج عن إخواننا المسلمين في كل أوان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين المظلومين المطرودين في غزة. اللهم أعز أهل غزة، اللهم أعز أهل غزة. اللهم فرج عن أهل غزة، اللهم فرح أهل غزة. اللهم دمر أعداءهم يا الله، فرق جمعهم. اللهم شتت شملهم، اللهم مزقهم كل ممزق. اللهم انصر إخواننا، اللهم احفظهم وأيدهم يا الله.
اللهم داو جريحهم واشف مريضهم وتقبل شهداءهم كلهم عونا ومعينا حررهم وحرر المسجد الأقصى اللهم حررهم وحرر المسجد الأقصى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تفعلون